السلام عليكم السلام من زا كنا بزارو نسندارا مرتمنا حق كله تقيم على خير وبخير. سلام متابعين قناة سلوبانت، كيف لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معنا في هذا الفلوق وكملوا الفيديو. فلوق جديد ونهار جديد، واليوم ان شاء الله جبنا لكم واحد الحديقه ديال الطيور. والمهم خليكم معنا ما تمشيو فين وما تنساوش لايكات وبارطاج. يلا خليكم معايا كملوا الفيديو حتى سلام. هانتوما كيما كتشوفوا الحديقه صوري هكا ما شاء الله غزاله. هاد البلاصه ديال الطيور رائعه زوينه. المهم غادي ندوروكم الله يصبري. نتوما كيما كتشوفوا راه دابا الطاوسات هاد البلاصه الانواع ديال الطيور تبارك الله، انواع ديال الطيور ما شاء الله. هاد الطاوس سبحان الله زوين على الطاوسه.
الطوسة راه هي عندها سميتو في الريش في المارو. هذا الطاووس. مشات. هذا هو الطاوس. الطاوسة. هذا الطاوس اللي مزوق. شوفوا سبحان الله كيطيح له الريش. النعامة مشات. هيا النعامة. شوفوا باغية السينة تاكل. ما كتبانش باقي، ما عرفتش كيفاش نبينها. ندير هاك. شوفوا النعامة. هي جات. شوف فاش فازقة ولا شنو داكشي. لا حتى لها هنايا. رجعي شويه للور. مسكينه بغيه تاكل. عطيها. دابا هي كتجري على كاملين، على هذا الحمام وهذا الطاوس كتجري عليهم. هاي جايه فيها الجوع مسكينه. شوف كيخافوا. نعطيوها عاوتاني. شوفي ما كتلقاش كيدير تخرج فمها من هنا. دخل عليها. عطيهم ياكلوا. مسكينه باغيه تخرج. شوف باغيه تخرج راسها. شوفوا الانواع سبحان الله، انواع ديال الطيور. هذه راها في بلاصه ديال الحديقه ديال الطيور. يلا مسكينه كتاكل. شوف ما كيخرج لهاش الراس من هنا، ما كتلقاش كدير تخرج الراس. واش ما تعرفش. هيا جات لهم.
كتجري عليهم. القوي كيغلب الضعيف، هنا بحال الغابه ديما القوي كيغلب الضعيف. هاد البلاصه عاوتاني فيه البط، البطاط والدجاج البلدي. الدجاج البلدي هنايا الانواع ديال الطيور كلها فيها الطيور. أيوة. شوفوا هاد الدجاج سبحان الله في الرجل ديالو. هذا راه با، هذا راه من فرنسا، هذا من الخارج، هذا الدجاج من الخارج، الدجاج البلدي ديال الخارج. شتي سبحان الخالق، الوان مغلوقين. وهذاك هو بحال كاينين القنيه، هو هامستر. لا الهامستر هذاك هامستر ولا القنية. شوفي واحد ناس فيه غير ناعس فيه. ايوا راه هما دغيا كيموتوا، القنية دغيا كيموتوا. الحمام عنده الزين، عنده الحمام دايرو في دارو. شوفي مساكن شادين البلاصه، عارفين قربت المغرب صافي كيشدوا. زعما راه كانوا خارجين. صافي عياو ساريه. يخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. يخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي. يلا وصلنا دابا ديالنا الفيديو. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. راه درنا لكم دويره كامله في جميع انواع الطيور اللي كاينين هنا. وهذا المكان زوين، هذا المكان اش كيقولوا حديقه الطيور، راه غزاله ما شاء الله. ايوا هذا مكان، وهذا المناظر الخلابه، وهذا البطاط يا سلام، كل شيء غزال ما شاء الله. المهم دوزنا عشيه غزاله وان شاء الله دابا نرجعوا مره اخرى باش فلوق جديد. ها هو الحال دابا هنايا مبرد، راه كان في واحد الحراره سخون الحال. ايوا هذا مكان. ايوا دابا ما تنساوش لايك والاشتراك معنا فيه. لي لايك شنو فيديو جديد. ما تنساوش لي لايك وبارطاجي. وكنشكركم بزاف وجميع المتابعين حتى الجدادين الا خدتكم علينا. ايوا هذا مكان، وكنشكركم بزاف على حسن المتابعه. الى اللقاء في فيديو من قبل ان شاء الله. يخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. يخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ومن لاقانا عجباني فيه رزانا طيبة القلب.
هات اللوبان.